عالسلامة. باش نحكي لكم اليوم عن الكومبوتشا. ما نعرفش تعرفوها ولا ما تعرفوهاش، اما هي مشروب باهي برشا للصحة وموجود معناها من قديم زمان في لي بيي دو كوكاز الكل، وفيه برشا دي بروبيوتيك كيما الكefir وكل معناتها حاجة اللي تعمل ليكيليبر نتاع لا فلور انتستينال، خاطر في المصارن نتاعنا عندنا بكتيريات صغيرونات بالكل تسمى دي ميكروبكتيري، هما اللي يعيشوا في المصارن نتاعنا وهما بكتيريات الباهين معناها اللي يدافعوا على البدن من لي موفيز بكتيري اللي نجموا يجيو في انفكسيون ولا حاجه. دونك هذه بواسون واحد كيف يشربها يبدا بدنه بلوز او موان صافي، دونك كيف يمرض ولا حاجه المناعه نتاعو تبدا قويه، ينجم يدافع على روحه وحده، مش لازم حتى ياخذ دواء ساعات كي حاجه بروده ولا مش حاجه مرض كبير بيان سور. دونك هي نتاع بريفونسيون وباهي لتجدد الخلايا، والعبد يقعد هكا ناشط وبنينه برشا، وخاصة في الصيف باردة وكاو بيتيانت شوية كيما الجازوز. دونك سامع عليكم الجازوز على خاطر كله سكر، كله اديتيف اليمونتير وملون هذاك الكل اورانج شيميك وكل هذوكم كلهم حاجات خايبين برشا للبدن. دونك عملوا حاجة في داركم تعرفوها اللي هي نظيفة صحية ما فيها حتى اديتيف وحاجة ناتوريل. باهي اول حاجة باش نعملها كيما العادة باش ناخذ الكومبوتشا نتاعي وباش نصفيها قدامكم، وبعد ما نصفيها ونركعها نعاود نعمل بريباراسيون نتاع كومبوتشا مرة أخرى. دونك هذه هي الكومبوتشا، كانت تخمر عندها 10 أيام، هذه عملتها نهار 7، اليوم نهار 18 سبتمبر، دونك عندها 11 يوم. دونك كيف عندها ذقتها لقيتها باهية، ما عادش حلوة برشا معناها قعدت فيها شوية قروسية وبيتيانت وكل. دونك اول حاجه نعملها نعريها، هي كانت راهي مغطيه بلوحدها خاطر حاجتها بالاكسجين. دونك هذه سكوبي اللي يسميوها ماما كومبوتشا، تتنفس حاجتها بالاكسجين باش تعمل الخميره نتاعها الفيرمونطاسيون. خرجها هذه ونحطها في ماء، اما ماء معدني والا ماء مغلي ونخليه يبرد، ماء معناها ماء سبالة ونخليه نغليه وبعد نخليه يبرد. اذا نجم نحط فيه صبع كان مازال سخون ما نطيقوش على لحمي، هي زاده ما تطيقوش خاطر ستانيتر فيفون لازم نستحفظوا عليها نسيتو عليها برشا. دونك هي نحطها هكا دو كوتي على روحها، ناخذ بوسه وباش نبدا نصفي الكومبوتشا نتاعي هذه اللي نجم توا نحطها تعمل الخميره المره الثانيه، تسمى دوزيام فيرمونطاسيون. هي دو فيرمونطاسيون، الفيرمونطاسيون الاولى حاجتها بالاكسجين، والفيرمونطاسيون الثانيه يلزمها في دبوسه مسكره ما حاجتهاش بالاكسجين، بالعكس يلزم تعمل دي بول تولي كيما الجازوز تولي تشتش، تسمى لا فاز دي تسمى لا شامبانيزاسيون يسميوها زاده كيما شامباني. نكمل نصفي ونرجع لكم لحظه واحده. باهي كملت صفيت الدبوسه الثانيه، هي البوكال هذا نعمل فيه إترتين. دونك ليترتين حطيتهم في البيب سكرت عليهم. حاجه نسيت ما قلتها لكمش اللي هي تري امبورطونت، الكومبوتشا ما تحبش تو سكي ميتاليك، لا انوكس لا الومنيوم لا حتى شيء. لازم دونك المغرفه اللي باش نخلط بها باغ اكزومبل اذا كان نحب نخلط نستعمل اللوح، الواحد الباسوار والانتونوار يلزمهم بلاستيك، هذه نيلون، فهمت؟ ما يلزمش حاجه حديد بالكل. اول حاجه تو باش نعملها باش ناخذ تاي. شنو هو التاي هذايا؟ التاي طيبت 2 لترات تاي على خاطر 2 لترات اللي توا صفيتهم باش نشربهم بعد، باش نعوضهم 2 لترات تاي. التاي هذايا لتر ماء نحط عليها 100 غرام سكر، نجم تحطوا اقل شويه اما ننصحكم ما تحطوش اقل شويه، ومغرفه مكومه، مغرفه مقطع قهوه مكومه بالتاي الاحمر. نجم تستعمل التاي الاخضر اما يفو ميو تاي الاحمر، هو بيتو بعد غزرو معناتها اللون نتاعو هكا تخش عليه تاي اخضر معناتها هكا ان بو دوغي. باهي دونك الماء يغلي على الغاز، ما يشيش مع عادي، يغلي على الغاز، تحط السكر، une fois ذاب السكر تطفي الغاز وترمي التاي، يعني عامله دو بيتيت بوش
هكا تنجموا نتوما زاد تعملوها مثلا كيما قماش كيما هكا باغ اكزومبل، تخيطوا هكا اون بوتيت بوش، تخيطوها حتى باليد وتحطوا فيها التاي وتنجموا تحطوا معاه نعناع ولا طرنجيه ولا البلانت اروماتيك اللي تحبوا تفوحوا بها وتسكروا عليها، لازم تتربط بالكدا وترميوها في وسط الماء سكري ومن بعد تهز باش ما تقعدش تصفي. معناها موا جو تروف كو سي بوكو بلو براتيك. بون دونك نخليو التاي il infuse pendant 5 minutes تقريبا de 5 à 10 minutes ومن بعد نخرجوه ونخليو التاي نتاعنا يبرد. لازم التاي يبرد دو فاصون ينجم نحط فيه صبعي، ما يلزمش يكون معناها ينجم يكون تياد اما مش يحرق. فوالا دونك نصب التاي بعد ما برد. بيان سور قبل ما نبدا نخدم الكومبوتشا لازم نغسل يديا على خاطر المانيبيولاسيون باليدين، دخل يدك في البوكال باش تخرج السكوبي بالماما كومبوتشا. ولا القعر ماذا بينا ديما نخليوه على خاطر لازم فما هكا ديبو نتاع شويه تاي ولا حاجه. دونك حطيت 2 لتر تاي، 2 لتر دو تاي. ناخذ الواحد الميزوريت نتاعي باش ناخذ من هذيا الكومبوتشا يا مازلت كي صفيتها توا باش ناخذ منها 200 قداش 20 سنتيلتر 200 سي نص لتر معناها. فوالا نصبها لهنا. هذيا كيما الخميره العربي معناتها هذيا اللي باش تعمل الفيرمونطاسيون تاع التاي هذا اللي حطيتو توا لو تاي سكري. بالنسبه للدوزاج والواحد كل راهو ساعات نجمو تلقاو دون دوطخ سيت ان اوتر دوزاج تاي فيه اقل سكر ولا اكثر تاي والا يحطوا اكثر الكومبوتشا هذه كيما نقولوا ستارتر هذيك كيما الخميره يحطوا اكثر من 100 سي سي للتر. سي فو دوفوار. دونك هذو 200 سي سي بور 2 لتر. كملت نسكر نغطي البوكال نتاعي ونحطو نشد بلاستيك خاطر ساعات يجيو هكا ذباناتك جويدين ولا حاجه ولا ناموس ولا حاجه ينجم يبيض فيها ونجم داود. يلزم فريمون التيسيو يكون معناتها سوفيزامون ايبي باش ما تعديش منه حتى حشره ونحطو في البلاكار ا تمبيراتور امبيانت tout simplement. هذيا تو نحط قبل ما نحطها ايفيدامون فما حاجه تري امبورطون مازلنيش ننساها اللي هي لا دات. دونك نشطب لو سيت بور utiliser toujours la même étiquette خاطر عبد ينسى وقتاش عملها ونكتب لو 18. فوالا كوم سا كي نمشي نتفقد الكومبوتشا نتاعي نقول يا عملتها من نهار 18 توا تقريبا عندها 10 ايام 7 ايام. نحط باي نحي هكا نحط الباي هكا في الجنب وندوق شويه ونشوف الجو نتاعها كل شيء بالجو. والكومبوتشا عمرها ما تطلع بالضبط كيف معناها زوز مرات مره تجي اقرص مره تجي احلى انت والتمبيراتور انت والدوزاج نتاع السكر والماء انت وقداش تحط ستارتر معناها سا بو فاريي انت والبلانت اروماتيك اللي تحطها زاده تحط حبق ولا فلاي ولا نعناع ما يعطيش لو ميم جو. نجم تحط حتى بسباس كعب كيما صاحب دو تيزان. فوالا هذه هي الكومبوتشا. الكومبوتشا بنينه برشا كيف نشربوها حاجه رافريشيسونت و تري بون بور لا سانتي. نجمو نعملو بها برشا حاجات. نجمو نعملو بها خل ساعات مثلا تمشي ان فواياج وتنسى الكومبوتشا نتاعك ما تصفيهاش وقت اللي تروح تلقاها قارصه برشا ما تنجمش تشربها. دي تخليها 2 سيمين 3 سيمين هكا تولي لك فينيغر خل تصفيها وتحطها في البيبسه هكا وتزيد تسكر عليها تخليها حكايه 2 3 سيمين 3 جمعات هكاك في مارو يولي خل بنين برشا وليجيرمون سكري. تستعملو للسلطه تنجم باش تغسل ماعون فوق تحط جافيل تحط منه هو باش ينحي الريحه نتاع الحوت ولا ريحه شو اسمه العظم. نجم زيدا
نحط منه حتى في الماشينه لافي وقت نجي نشعل مع الحوايج الكولور، نحط منه خاطر ينقص الكالكير على الماكينه الكل، ينقص التشبيب اللي في الحوايج. تنجمو كيف تدوشوا تشلوا بيه زاده تحطوا شويه خل في الاخر بالكل في إتر ماء ولا في إترتين ماء، وتصبوا على روسكم هذاك اذا كان فما عندك شامبينيون في ظفر في حاجه ولا بلاصه هذاك كله ينحيه. نجمو نعملوا بها خميره، هذه خميره صنعتها بالكمبوتشا والفارينه هكا هاو معناها وشويه سكر. تصنع الخميره كيما الخميره العربي نتاعنا، تصنع الخميره اللي ان بو ليكيد. شفتوا لي بول اللي فيها الكل، هذه عندها 4 ايام اللي عملتها. عملت بها الخبز خميرتي فوق نشري خميره دونك نعمل خميرتي خبز بالقمح، شريت القمح ونقيته ورحيته كله عملت به الخبز. دونك كل حاجه العبد يعملها بيده ديما احسن خاطر فيها كيف اكثر، وسي سيور العبد كيف بدا ياكل فيها عندها ديما طعمك التعب هذاك شويه يبنن الحاجه ويفوحها. اي سي كوميم غراتيفيون بعد ما تكمل تعمل وسائط ولا حاجه تشيخ بالفرحه كتب تاكل فيها، ولا tu la présentes à quelqu'un ولا tu peux offrir، ولا ديما حاجه معموله باليد عندها قيمه كبيره برشا. فوالا هذه الكومبوتشا، ان شاء الله مره اخرى نعمل لكم فيديو نحكي لكم كيفاش نعمل الخميره بالكومبوتشا ولا كيفاش نستعملها استعمالات اخرى. ان شاء الله عجبتكم وان شاء الله فادتكم الفيديو هذيا، و vous pouvez la partager خلي العباد يعرفوا شنيا. و اون كيستيون الناس كلها باش يسالوها منين نجيبوا الكومبوتشا باش نبدا نعمل الكولتور نتاعي. لازم حد يكون عنده كومبوتشا باش يعطيك واحده من هي كي تكبر هذيا الماما كومبوتشا تولي طباقي نجم نقسمها زوز طبقات ونخلي طبقه ليا ونعطي طبقه لحد، وهكايا كان ديما تصير هكايا واحد يعطي الواحد حتى لين انتشرت في العالم. Donc moi j'ai quelques mama kombucha à donner, يمكن 2 ou 3 توا maximum, mais si vous êtes intéressé vous me contactez sur Messenger ونربي لكم كعبات. D'accord. Bye bye.